Un cadeau برك. انا ما شاء الله. يا مفاجاة رائعة Ça m'a جداً. touchée. يعني شوفي بكل تلقائية. الاخت. عائشة اليوم راكي محظوظة. والله العظيم. اي تاثرت، نعم، هذو هما ذوي الهمم والتحدي. Non, la façon, la manière. Vraiment. أنا نجي عندك قاعد. بارك الله فيك. شكرا جزيلا. ما نقدرش انا كي ما نعرفش نهضر نسكت خير. ربي يخليك وشكرا جزيلا على هذه الهديه، بارك الله فيكم والله. يا جمعية امجاد. ربي يخليكم، ان شاء الله تاج على راسي. شكرا جزيلا وكثر خيركم وما كنت كاع نستنى فيها. بارك الله فيكم والله ça m'a vraiment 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 touchée. عائشة تستحقين، انا نقول. Franchement, ça m'a touchée. بكل موضوعيه، يعني انت صحفية. Franchement ما كل فئات المجتمع، الصحفية اللي راحت لاعماق الجزائر من اجل ان توصل نداء المحتاجين. ربي يخليكم. تستحقين كل. كامل ياكم حاضرين، c'est gentil، يوسف، ايوب، زهره، كامل جمعية امجاد، كافل يتيم، ربي ينوركم والله. انتوما vraiment انتوما راس المال خلاص. ها انت كريمه. كريمه. تفضل. والله انا من اولوية متتبعين لك، والله نتابعك. يخليك خويا العزيز. ودائما جايكم وراء الدولة، انا جايكم فقط. والله العظيم. انا كاين والله انت قبل ما نعرفو نتاعي بقى يبان لي بلي انت، يبان لي بلي انت عاقل، يبان لي بلي انت ربي يخليك. انت ما شاء الله، والله ربي يحفظك. وحبيت ثاني نذكر واحد انسان. تفضل. اداني امنيتي واحدة كانت العمرة، وداني العمرة كمان بلعتن مدينتي أندنية. تحية. ربي يحفظه وتقالي تواتي ثاني، ربي يحفظه. ربي يجازيه كل خير، مدير شؤون دينية. بوليدة، ربي يجازيه كل خير ان شاء الله. ربي يحفظه وتتق للدين العمرة. والله العظيم. بارك الله فيه، احقق ليه كان حلمي عمرة حققه لي. الحمد لله، الحمد لله. وبارك الله فيك. طيب انا من ديك كانت كي كانت هايدا والله غير نفرح، انا من نتحرك واحد يكلمني. صح. والله يا اختي عايشه من نتحرك واحد يكلمني من ده يعطيني، من انا نكلم روحي. تسحق واحد يحبك ويدعي لك بالخير. ها؟ تسحق واحد يحبك صح sincère، يكون صادق ويدعي لك بالخير. شوفوا دعاوي الخير هما الصح، وانا نقولها من هذا المنبر، كي يدعوا لك الناس بالخير روح راك. عائشة كاينه.